تعالوا لما نعمل مع بعض النهارده حواوشي دقيق الحبة الكاملة. يعني هيكون من غير دقيق أبيض، وهتاكليه وضميرك مستريح ومش هيتعبك كمان. تعالوا بقى نبدأ وصفتنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كيلو دقيق من الحبة الكاملة، أي نوع، يعني بيبقى مكتوب على الكيس دقيق الحبة الكاملة. وفي منه أنواع كتير بقى، من ضمنها سنبلة الفرات. في أنواع كتير بيكون نوعها حلو جدا. هحط على كيلو الدقيق معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، ولو عندك خميرة بلدي اللي هي بتتعمل في البيت من أساسها بتكون جميلة جدا، بتحطي منها 215 جرام، وبتتحط في المية وبتتدوب وبتتحط عليها بقى الدقيق. وهتحطي بقى عليها، على المكونات اللي احنا عاملينها دي، هنحط معلقة صغيرة من الملح الناعم، ما يبقاش خشن علشان ما يبقاش قطع في العجينة، ومعلقة كبيرة من السكر. وهتقلبي كل المكونات دي كويس في العجان. بعد كده هجيب بقى مية دافية، وهحط واحدة واحدة لغاية العجينة ما تلم معايا. أول العجينة ما تلم معايا هبدأ أحط تلت كوباية من الزيت. زيت الزيتون يكون حلو جدا، لو عندك زيت نباتي مفيش مشكلة. هتحطيه واحدة واحدة وهي بتلف لغاية ما تختلط العجينة والعجينة اللي نحصل عليها لازم تكون طرية شوية. بعد كده هنجيب بولة وهندهنها بالزيت، وهنحط فيها العجينة دي، وهندهن وشها كمان بالزيت علشان ما تعملش قشرة من فوق. وهنغطيها بالبلاستيك اللي هو الأكياس اللي هي الاسترتش، وهنسيبها لما تخمر. واثناء واحنا بنسيبها بتخمر هنجيب كيلو لحمه مفرومه خشن. طبعا دي مش كفته علشان نفرمها ناعم، بنسيبها خشنه شويه. وكمان بنجيب نص كيلو بصل وبنفرمه مكعبات، بنفرمه او بنقطعه بالسكينه مكعبات صغيره جدا. هنجيب بقى البهارات، هتبقى عباره عن معلقه كبيره من الملح، معلقه صغيره سكر، رشه من القرنفل، ونص معلقه صغيره قرفه، وربع معلقه صغيره جوز الطيب، نص معلقه صغيره من الكزبره، معلقة صغيرة مليانة من الفلفل الأسود، ومعلقة صغيرة بردقوش، معلقة صغيرة بردقوش، ومعلقة صغيرة كبيبة صيني، 5 ورقات نعناع وهنقطعهم صغير جدا. هناخد الورق بس وهنسيب العيدان. واحدة بقى هنجيب بقى واحدة من الفلفل الأحمر، وواحدة من الفلفل الأخضر، وواحدة سبايسي اختياري، وطبعا بتخلي طعم الحواوشي حلو جدا. هنجيب بقى طماطمية صغيرة جدا وهنقطعها قطع صغيرة قوي قوي. هنشيل اللب بتاعها اللي هو البذور بالمية بتاعتها دي، هنرميها وناخد بس اللحم هنقطعه زي ما قلنا قطع صغيرة. وهعجن بقى الحاجات دي كويس جدا في بعض علشان تختلط في بعض بقى كده، وكل حاجة تدخل مع بعض. ما يعني عجيني كده حوالي 10 دقايق. انا لما نبص العجينه وصلت لغايه فين، شايفين اختمرت ازاي؟ اختمرت خالص. تعالوا بقى نفضيها كده بقى ونعجن فيها بقى شويه كده، نلمها ونعمل فيها كور. اديني بقى المفرش السيليكون ده، يعني حاولي تحطيه على المفرش السيليكون، حطي عليه ادينيه زيت، ووزعي بقى كده الكور دي. بصي انا عن نفسي ما حطيتش زيت، بس عشان يبقى سهل انت بالنسبه لك كوري على زيت عشان تشيلي بمنتهى السهوله. عملوا معايا 10 كور، كل رغيف بياخد كورتين. هجيب بقى صاج كبير وهدهنه بالزيت كويس من تحت، يعني احط فيه زيت، كمية زيت كويسة. وبعدين هدهن الكاونتر عندي او الترابيزة او الرخامة يعني، وهفرد عليها رغيف العيش بالشكل ده، واحطها في الصينية على طول عشان يبقى سهل بالنسبة لي، بدل ما اعمله بره واخد الرغيف كله اشيله احطه في الصينية ويتقطع. حطي بقى في الصينية عشان يكون سهل ليكي. هفرده كده كويس، هعمله مدور، وبعد كده واحط طبقة اللحمة، وهحط الطبقة التانية برضو هفردها بالنشابة او افرديها بايدك بالشكل ده. وبعدين حطيها عليها وابدأي اعمليها من الجوانب زي ما احنا شايفين كده. كل رغيف هياخد 2. حطي اول طبقة، وبعدين حطي طبقة اللحمة، وحطي الجزء التاني رغيف العيش التاني عليها من فوق، وابدأي اتنين من الجوانب زي ما انت شايفة كده بالجنب كده، وحطيهم. وبعد كده ادهني كل رغيف بايدك كده، ادهني شوية زيت. بصي انا بحط ازاي علشان تتحط كمية كويسة، يعني مش مجرد دهان بس، او لو تحبي ممكن تدهنيه بالفرشة. متنساش لما تعملي العجينة كور ابقي سيبيها ترتاح شوية، حوالي ربع ساعة او نص ساعة. حضري بقى الفرن، ولعيه قبل ما تدخلي فيه الصاج قبلها بربع ساعة، واعمليه على درجة حرارة 180. وهاتي بقى شوكة واغرزي كده الشوكة فيه في كل الأرغفة. ليه؟ علشان ما يرتفعش معاكي ويتفتح منك، فده هيطلع الهواء اللي فيه اللي جواه. بعد كده دخليه زي ما قلت لك على درجة حرارة 180.
لغايه ما ياخد لون، لغايه ما ياخد لون من تحت. لو ما لقيتهوش بقى اخد لون من فوق واستوى معاكي، ولع عليه الشوايه، او ممكن ياخد لون من فوق ومن تحت على حسب الفرن بتاعك. حطيت كمان بعد ما حطيت الزيت، حطيت شويه حبه البركه، حبه تحطي سمسم وحبه البركه اعملي كده، حبه تلغيهم براحتك خالص. لو عايزاه ساده حطي حاجه واحده او حطي الاتنين مع بعض، او ما تحطيش حاجه فيهم وحطيه. وتعالوا بقى نشوفه لما يطلع، شايفه بجد خطير جدا. اعمليه في البيت مش هتندمي ابدا، هيعجبك جدا، احسن من اللي انت بتشتريه من بره بكتير. وكمان مش هتلاقيه معمول بالحبه الكامله بره، يعني انت عامله حواوشي وصحي كمان. جربيه بقى وقولي لي رايك. تعالوا بقى نقطع رغيف ونشوفه مع بعض، يعني سيبيه ما يهدى شويه. على فكره كميه اللحمه اللي جوه حطيها زي ما تعجبك، لو انت عايزه تمليه عن كده اعملي كده براحتك خالص. هو زي ما انا قلت لك عمل معايا 5 ارغفه. يلا بقى اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. سلام عليكم.